باغي يدير شركه، تيقول لك خصني شي فكرة واعره، فهمتي؟ باش نضرب الدولار مزيان، خصني شي فكرة واعرة باش الشركة boom دير boom. سير في داك الشيء اللي راك بادي، طورو، قلب، بحث واستمر، والنتيجة غتجي من بعد. شحال من واحد كيبغي يبدا شي مشروع وتيقول لك خصني شي فكرة ناضيه، خصني شي فكرة باش نكحلها، فهمتي؟ باش نكحلها. كيبغي يدير صناعة المحتوى، تيقول لك خصني شي محتوى باش نفرقع. ما كايناش شي حاجة سميتها فكرة مزيانه، وجميع الشركات كيبداو بافكار ديال ناس اخرين. donc انت باغي تبدا صناعة المحتوى ولا باغي تبدا مشروع، خصك تقلد في البدايه، خصك تقلد شي واحد. شوف شي واحد قلدو وحط الفيديوهات ديالو، شوف شي شركة كيفاش خدامه بال système ديالها وهز داك ال système وخدم عليه. الناس راه من شحال هادي كانت كتقلب غير على كي دير تشعل العافيه، راكم كيصيدوا الثور وتيقزروه وتيوجدوا اللحم وغير باش يشعلوا العافية باش يطيبوا ما كيلقاوش. donc يعني الانسان ماشي بالضرورة راه خصك تجيب فكرة ناضيه، وماشي بالضرورة خصك تبدا تكحلها. واي واحد راه بدينا بواحد vues، النهار الاخر كتلقى جوج vues، النهار الاخر كتلقى ثلاثة vues، النهار الاخر كتلقى اربعة vues، راه كلشي داز من هذه المرحلة. الله سبحانه وتعالى فاش كيبغي لك الخير، واحد الفيديو كيطلع هو بالسبب باش القناة ديالك تتكمل، وهو بالسبب باش تتكمل الشروط، وهو السبب ديال البداية. يكذب عليك الكذاب اللي يقول لك انا بالافكار ديالي ولا انا بالمحتوى ديالي ولا انا بسميتو. كاين السبب والله سبحانه وتعالى كيكمل. الفكرة الواعره هو انك ما تملش، الفكرة الواعره هو انك تصبر، الفكرة الواعره هو ان راسك يكون قاصح، والفكرة الواعره هو انك توكل على الله ويكون عندك النجاح هنا في راسك. واخا الطريق طوال، واخا طالت الطريق، خصك هنا النجاح، يكون عندك اليقين بانك واحد النهار غتوصل للنجاح ديالك. سير في ديك الطريق فين غادي. غنعطيك واحد المثال بسيط. في الغالب ديالنا فاش كنتزوجوا يعني ما كتكونش عندنا تجربه كيفاش نديروا نربيو الابناء ديالنا، كيفاش نتعاملوا مع الاطفال ديالنا. واحد الفئة قليله اللي عندها شوية في علوم التربية وكتعرف شنو هو الطفل وشنو هو مفهوم الطفل وكيفاش نتعامل مع هذا الطفل وشنو هو التاثير ديال الحركات ديالي على ذاك الطفل وشنو خص ذاك الطفل لا في المرحلة الجنينيه ولا في مرحلة الطفولة. يعني قلال الناس اللي عندهم تكوين في هذا التخصص، ولكن الاغلبية ديال الناس تيولدوا وتيربيو، وكاينين الناس يعني مربين تربيه واعرة ووالديهم ما قاريينش وربما ما دخلوش كاع للمدرسة وربما ما عندهمش كاع علم وما عندهمش شي معرفة على هاد علوم التربية. donc ما كايناش شي فكرة boom وما كايناش شي فكرة واعرة، كلشي كيجي مع التجربة وكلشي كتكتسبه مع مرور الوقت. خصك تصبر وكيخصك تبحث وتقلب وتطور راسك وتطور المهارات ديالك، وهكا غادي تنجح، هكا غادي تنجح. توكل على الله وحيد السلبية من راسك، وعرف بان طريق النجاح راه طريق وحده وغادي تمشي، واخا طوال الطريق كما قلت لك في الاول راك غاتوصل وراك غاتوصل. ما تملش، ما تملش، وما تحش بالياس، وما تحش بالياس، وما تعطيش الاعذار. سير بلا فرانات، حيت كما كنقولوا الفرامل ديال النجاح هما الاعذار، والفرامل ديال النجاح هو انك تيأس، والفرامل ديال النجاح هو داك البخل وهو داك الفكر المسبق، ما غندير والو، ما غنجح، ما هادي، داك الطاقة السلبية. اخي المتابع واخي المشاهد، كاينه 1 + 1 تتساوي 2. تخصص في واحد الموضوع وطور راسك، ماشي مشكل سيمانه 15 يوم شي ربحت، واخا الفيديو دوز فيه 4 ايام ويلاه توجدو وتحطو، واخا ما يعجبكش، واخا يعطيك جوج vues، مع الوقت غتلقى راسك طورتي.